الحمد لله بسم الله درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو بإذن الله لوبسيون سيكسيون، وهي من الأشياء المهمة في وسط مايكروسوفت وورد. أول شيء علاش تصلح هاد لوبسيون سيكسيون. غادي نعطي مثال، عندي ان دوكيومون كيما تيبان لكم فيه 11 باج هنا، باج 1 sur 11. عندي ان بروميير تيتر مايكروسوفت وورد، هبط لتحت بحال هكا عندي ان دوزيام تيتر اللي هو مايكروسوفت اكسل، وعندي ان اوتر تيتر اللي هو لو ديرني اي لو تروازيام تيتر مايكروسوفت باوربوينت. من بعد ما كتبت الدوكيومون ديالي لي تيتر لونتهم شنو تنبغي لي زون تيت، فكاع لي باج اللي عندهم علاقه مع هاد لو تيتر مايكروسوفت وورد بغيت نكتب فيهم كاون تيت مايكروسوفت وورد. لا مشيت لاكسل، يعني كاع لو كونتوني اللي مكتوب فوسط او تحت لو تيتر ديال مايكروسوفت اكسل لاحظوا يكون عنده لون تيت مايكروسوفت اكسل، بمعنى ان لون تيت اللي تيختلف على مايكروسوفت على لو تيتر ديال مايكروسوفت وورد. ولا دخلت باوربوينت كذلك لي باج اللي مكتوبين تحت لو تيتر مايكروسوفت باوربوينت يكون عندهم واحد لون تيت خاص بهم اللي هو مايكروسوفت باوربوينت بهذا الشكل. فباش نوصل لهاد النتيجه خاصني لابد نخدم بلي سيكسيون. شيء اخر، لي سيكسيون علاش يصلحوا؟ بعض الاحيان مثلا عندي اون باج تنبغي نبدل لورينتاسيون ديالها، تنبغي نرشحها مثلا بيزاج كسبيل المثال. هاد لاباج اللي عندي هنا في هاد المبيان، باش نوصل لهاد النتيجه خاصني لابد انسيري دي سيكسيون. فغادي نحاولوا نطبقوا لوبسيون ديال سيكسيون في وسط هاد ليكزارسيس. عندكم ان فيشي ديكزارسيس يعني نطلبكم تيليشارجو من لو سيت dialectuto.com بالاسم هنا سيكسيون ام اس وورد، وهذا بهذا الشكل. بوان ديبار بالنسبه للدوكيومون فيه فقط مكتوب لو تيتر مسبوق بالزق مايكروسوفت وورد، ميبيان مكتوب بشكل عادي. عن دوزيام تيتر اللي هو مايكروسوفت اكسل هنايا كذلك بشكل عادي، وهنا مايكروسوفت باوربوينت. فهنا غادي نبداو ايتاب باغ ايتاب. ملاحظه غادي نتعمد الخطا، غادي نجي ندير دوب كليك باش ناجوتي لون تيت وندير مثلا مايكروسوفت وورد، نسيليكسيوني لو تو اكوي لو غرا ندوب كليك بحال هكا نزيد واحد شويه في لا تاي كرياسيون fermer l'entête et le pied de page, c'est bon. لاحظوا هنا l'entête ديال مايكروسوفت وورد غادي يتعاود فاش؟ غادي يتعاود في كاع الدوكيومون، يعني حتى في وسط الاكسل حتى في وسط باوربوينت كاع لي باج ديال الدوكيومون غادي ياخذوا هاد لونتيت مايكروسوفت وورد. فهذا شيء سلبي، ماشي هذه النتيجه اللي بغيت. قبل ما نخدم بلي زونتيت خاصني نديفيزي او نقسم الدوكيومون ديالي الى سيكسيون. كيفاش غادي ندير؟ اول شيء غادي نافاسي هذا اللي عندي هنا فيرمي لونتيت ونجي لو تيتر ديال ليكسل. فهنا لو تيتر غادي نحط الكورسور قبل لو ام ديال مايكروسوفت اكسل ونمشي لونغلي ميزون باج، لو جروب ميزون باج، بوطون سو دو باج. عندي لا بروميير روبريك سو دو باج ولا دوزيام روبريك اللي غادي نخدمو بها ليكزارسيس سو دو سيكسيون. فعندي دي اوبسيون باج سويفونت، كونتينيو، باج بير اي باج امبير. فهنا غادي نكليكي على باج سويفونت. لاحظوا الريزولتا شنو تيوقع. هاد لو تيتر ديال مايكروسوفت اكسل شنو دار؟ حيدو من هاد المكان وحطوه في اون نوفيل باج كيما تيبان لكم الريزولتا هنايا. اون اوتر رومارك، ملي نكون نخدم بلي سو دو سيكسيون من الاحسن افيشي لوبسيون افيشي تو. غادي نشرحها، نمشي لونغلي اكوي لو جروب باراغراف، ولاحظوا عندي ان بوطون مكتوب فيه افيشي تو. علاش ناكتيفي هاد لوبسيون؟ مي غادي نكليكي عليها لاحظوا شنو زاد لي هاد لانفورماسيون سو دو سيكسيون، بمعنى هاد لو فيد اللي كاين هنايا ماشي غير ان فيد بحال هكاك، ولكن هاد لو فيد استعملناه على اساس نديرو سو دو سيكسيون باش يكتب لي هاد لو تيتر هنايا. غندير انولي ونجي لهنا غادي نخلي ديما الكورسور قبل مايكروسوفت اكسل وندير ميزون باج سمحولي سو دو باج. ولاحظوا هنا كونتينيو شنو غادي يوقع؟ غادي يدير سو دو سيكسيون ولكن غادي يبقى في نفس لاباج، يعني شيء سلبي في الحقيقه. انولي وعندي لي دوطخ اوبسيون باج امبير باج بير باج امبير، نفس البرانسيب غير تيدير ان سو دو سيكسيون باج امبير وهنا باج، هنا سمحولي باج بير وهنا الباج امبير. فبالنسبه للكال ديالنا غادي نحط كورسور هنا وغادي نخدمو بلوبسيون ديال باج سويفونت، بمعنى يخلي هاد لو فيد ويكري نوفيل باج ويبدا فيها لا نوفيل سيكسيون. فهنا مايكروسوفت اكسل نفس البرانسيب غادي نخدمو مايكروسوفت باوربوينت. هادو هنا تيبان لكم هنا دي سامبول، بمعنى هذا ان سو دو باراغراف. فهاد لوبسيون ديال افيشي تو تتافيشي
les sauts de section تتافيشي d'autres informations مثلا هنا تقولي بلي راه fin de paragraphe عندك باراغراف جديد غادي نزومي بحال هكا وهنا هاد النقط الصغار بما ان عندك دي اسباس فتعطيني دي انفورماسيون بالنسبه للدوكيومون مثلا بغيت نكاشيهم فقط نكليكي بحال هكا على البوطون ولكن من الاحسن كما قلت من تنخدموا في ان لون دوكيومون من الاحسن نافيشي هاد لي زوبسيون ديال افيشي تو فغادي نكليكي قبل لو ام ديال مايكروسوفت باوربوينت ميز اون باج سو دو باج ومن بعد باج سويفونت غادي نديزومي بحال هكا غادي نصغر ولا بديتو البال عندي لو بروميير تيتر لو دوزيام تيتر بلو فير لو تروازيام تيتر غادي نجي لا بروميير باج وهنا ندير دوب كليك شنو كاتب هنايا اون تيت سيكسيون 1 هنا في مايكروسوفت وورد لا جيت هبطت هنا لتحت وشنو كاتب لي اون تيت سيكسيون 2 لاحظوا تيبان لكم لو فير ديال مايكروسوفت اكسل ولا هبط لتحت في باوربوينت اون تيت سيكسيون 3 هاد لي زانفورماسيون نقدر نافيشيهم بطريقه واحده اخرى غادي نجي في لا بار ديتا هنا لتحت بوطون دروا في هاد لو فيد ديال لا بار ديتا ولاحظوا لانفورماسيون سيكسيون فقط كوشيتها من تنكون هنا في لو تيتر مايكروسوفت وورد شنو نتيجه تكتب لي انفورماسيون سيكسيون 1 غادي نجي هنا ليكسل وفقط نسيليكسيونها بالعاني بحال هكا باش يبان لكم شنو تيكتب لي سيكسيون 2 نجي لهنايا في باوربوينت نسيليكسيوني تيكتب لي سيكسيون 3 مازال ما كتبهاش ها والله كيكتبها سيكسيون 3 اون استوس يمكن لي ندير دوب كليك في وسط سيكسيون هنا ولاحظوا اتاندر غادي نعزل لوبسيون سيكسيون نقول له بغيت نمشي لا سيكسيون 1 اتاندر وتيديني نيشان مايكروسوفت وورد غادي نقول ليه بغيت نمشي لا سيكسيون 2 تيديني نيشان مايكروسوفت اكسل سيكسيون 3 يعني يمكن لي نديبلاسا ما بين لي سيكسيون غير بهاد لوبسيون كليك ومن بعد نديبلاسا ما بين لي سيكسيون اللي بغيت غادي نمشي ناجوتي لونتيت حاليا يعني نطلع لهنايا غادي نزومي دوب كليك في هاد المكان لاحظوا هنا فقط راكورسي دوب كليك باش ندخل لونتيت مايكروسوفت وورد بهاد الشكل نعطيها اكوي لو غرا نبدل لها واحد شويه ديال لا تاي ومن بعد كرياسيون اما نكليكي على لو بوطون فيرمي لونتيت اي بي دو باج ولا غير دوبل كليك في هاد لا زون تنخرج من لوبسيون ديال لونتيت كتب لي مايكروسوفت وورد هنا مايكروسوفت وورد ولا مشيت ليكسل لاحظوا عطاني ديما مايكروسوفت وورد بما انا لا دخلت لي سيكسيون ماشي تحل المشكل لا تيبقى ديما في كاع لي باج الدوكيومون تكتب نفس لونتيت في هاد الحاله غادي ندخل مايكروسوفت اكسل وهنا قبل ما نبدا نموديفي ليكريتور قبل ما نافاسي الوورد لاحظوا لوبسيون في كرياسيون وشنو عندي هنا lié au précédent شنو معنى lié au précédent بمعنى هاد لا سيكسيون 2 ديال مايكروسوفت اكسل تتاخذ نفس الكتابه اللي كتبتها في لونتيت ديال لا سيكسيون 1 لا درت اون موديفيكاسيون في مايكروسوفت وورد هنا غادي داب نفس الموديفيكاسيون هنايا في هاد الحاله غادي نقول ليه ما بغيتش هاد لا ليزون ونجي لهنايا مايكروسوفت وورد ونكتب مايكروسوفت اكسل نكليك على فيرمي وندير اون كومباريزون لاحظوا مايكروسوفت وورد ونجي لو تيتر ديال الاكسل وشنو تلقى مايكروسوفت اكسل كذلك نفس البرانسيب غادي نطبقو مع باوربوينت دوبل كليك قبل ما نشونجي ليكريتور هنايا نحيد لوبسيون ليي او بريسيدون ونمشي نبدل هذيك نكتب باوربوينت غير بهذا الشكل فيرمي لونتيت وهنا لاحظوا لو بروميير اون تيت مايكروسوفت وورد عنده علاقه مع لو تيتر مايكروسوفت وورد لو دوزيام اون تيت مايكروسوفت اكسل عنده علاقه مع لو تيتر مايكروسوفت اكسل ولو ديرني اون تيت عنده علاقه مع مايكروسوفت باوربوينت فهنا سي بون بالنسبه لهاد الاشياء شيء اخر بغيت هاد المبيان نحطو في اون باج ولا باج تكون لورينتاسيون ديالها بيزاج لا جيت ديريكتومون درت بحال هكا لاحظوا هنا في هاد لا باج اللي فيها المبيان وجيت نيشان ودرت اورينتاسيون بيزاج شنو تيوقع لا سيكسيون كامله غتمشي بيزاج لاحظوا لا سيكسيون كامله مشات بيزاج يعني انولي في هاد لا زون نبقى ديما هنايا غادي نزومي غادي نزيد نزومي باش يبان لكم مزيان كورسور غادي نحطو في هاد لا زون بعد دوكيومون اكطويل و سو دو باج وهنا لاحظوا غادي ندير سيكسيون او هنا سو دو باج عندي باج marque l'endroit où se termine une page ou commence la page suivante فقط غادي ندير ان سو دو باج ماشي ان سو دو سيكسيون بمعنى ما غاديش ندخل une nouvelle section غادي ندير فقط ان سو دو باج غير بهذا الشكل دخلت
ان سو دو باج، او سمحوا لي غلطت في حقها ماشي ان سو دو باج، لا درت هنا غومارك، لا درت ان سو دو باج يعني اون غومارك غادي نشرح هاد الخطا اللي كنت غادي نوقع فيه. لا درت باج جو مارك لوندغوا و سو تيرمين اون باج و كومونس اون باج. هنا شنو وقع؟ زاد اون نوفيل باج حط فيها هاد لو غراف اللي كاين هنايا، ولكن ديما بقيت في شنو؟ لاحظوا سيكسيون 1، بمعنى لا جيت لهاد لو غراف وقلت ليه اورينتاسيون بيزاج غادي يمشي فيهم كامل بيزاج، خطا يعني هذيك لوبسيون اللي كنت غادي نخدم بها خاطئه. فهنا باش تكون استفاده من الخطا غادي نجي ديما لاسبي دو فوت دوكيومون اكطويل، نحط الكورسور من بعد لو بوين ونمشي سو دو باج ونقول ليه باج سويفونت، بمعنى غادي نديرو في اون سيكسيون ابار. فنفس البرانسيب ديال قبيلات. عندي هنا لاحظوا حطيت الكورسور شنو تيكتب لي سيكسيون 2، ولا جيت لهنايا شنو تيكتب سيكسيون 1، ولا حطيت الكورسور في الاكسل مايكروسوفت اكسل تيكتب سيكسيون 3. فغير في وسط هاد سيكسيون 2 اللي هنا كيما تيبان لكم في هاد لانفورماسيون سيكسيون 2 لونجلي غادي نمشي لونجلي ميزون باج اورينتاسيون نقول ليه بيزاج، يعني بوحدها غادي تولي اون بيزاج بحال هكا. وتيبقى لكم الاختيار ميزون فورم، نعطيها بهذا الشكل، نبدلها الحجم ديالها بهذا الشكل، مثلا تكون شاده هاد ليسباس كامل. يكون عندي الدوكيومون بهذا الشكل، عندي لا بروميير سيكسيون بلو تيتر مايكروسوفت اكسل بلي زونتيت خاصين به، كذلك هذا تابع لو تيتر مايكروسوفت اكسل ولكن فقط لا باج بدلنا لورينتاسيون ديالها، بمعنى درنا اون نوفيل سيكسيون، وهنا اون سيكسيون خاصه بالاكسل، اون اوتر سيكسيون خاصه بمايكروسوفت وورد.